السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، بغيت نشارك معكم واحد الكيك كيكون يوم بيضة وحده غادي نضيفها في هذا الاناء. راني ضفت الكاس ديال السكر في داك الاناء، الكاس ما كاملش. وعندي هنايا sachet ديال ال vanille غادي نسم به الكيك ديالنا. ودابا غادي نخلط هادشي مزيان، البيض مع السكر حتى يولي كي الكريمة. صافي راني خلطت البيض مع السكر، شو كي كيجي. دابا غادي ناخذ الكاس ديال الزيت، نبقى نضيف بشوية بشوية. غادي نضيف الكاس ديال الماء دافي غير من الروبيني، دابا راه سخن الحال كيكون سخون. غادي نخلط مزيان. دابا غادي ناخذ الطحين على حسب الخليط. دابا غادي نضيف القياس ديال الطحين، ما يجيكمش خفيف وما يجيكمش ثقيل، باش كتجي ديك الكيكه ما كتجيش معجنه من داخل. عندي هنا الخماره ديال الحلويات غادي نضيفها في هاد الصفايه، نصفي فيها باش ما كيبقاوش ديك الحبيبات ديال الخماره. وغادي نخلط مزيان الخليط. دابا عندي هاد ال moule صغير، نتوما ال moule اللي عندكم غادي ندير فيه الزيت، وغادي ندهنو بالزيت وبالطحين باش نفرغ فيه الخليط ديالنا ديال الكيك. صافي غادي نفرغ هنا الخليط ديال الكيك، وانتم على حسب الفران اللي عندكم. انا عندي ديال الغاز ما كنشعلوش حتى كنبغي ندير الكيك ديالنا باش ما تحرقليش، وعاد كنشعلو. صافي الكيك ديالنا غادي ندخلو الفران تيطيب وغادي نرجع معكم. صافي الكيك ديالنا خرجته من الفران، شوف كي كيجي تبارك الله طالع. دابا غادي نديرو في هذا الطبسيل ونقدمو معكم. دابا غادي ندهن الكيك ديالنا بمربى ديال المشمش، وعندي هنا جوز الهند غادي نزوق به الكيك ديالنا. غادي نديرو خطوط من الفوق، نتوما الاختيار ديالكم، بغيتو تذوقوها بغيتو تخليوها هكا، كتجي زوينة وبنينه واقتصادية ودغيا كتوجد. ديروا بها كسكروط ديالكم اولا تفطروا بها. دابا غادي ناخذ جوز الهند او الكوك وغادي ندير به الخطوط، نتوما على حسب بغيتو ترشوه من الفوق بغيتو تخليوها خليوها. صافي هذا هو الشكل ديال الكيك ديالنا شكلا ومذاقا. دابا غادي نوريكم واحد الطريف كي كتجي من داخل، ما كتجي لا معجنه، كتجي زوينة واقتصادية ولذيذه وبيضه وحده، وديما معتمه عندكم في الدار وكلشي موفر عندكم في الدار. بغيتو الكسكروت ديالكم ولا الفطور ديالكم دغيا كتوجد. وكنشارك معكم غير الحاجة الاقتصادية بلا زواق بلا نفاق، ونتمنى تعجبكم هذا المحتوى هذه. وكنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم، جزاكم الله كل خير. الله يجعلكم هذا العمل في ميزان حسناتكم، وما تنسوش تشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس يوصلكم كل جديد. قناتي وقناتكم مرحبا بكم. مع السلامة، نتلاقاو فيديو جديد ووصفه جديدة.